بون 3-0 انا نقول باللي نتيجه هي تهضر على روحها. 3-0 حنا متعودين يعني ننهزموا بثلاثه، اليوم اول مره نصر حسن داي يعني تفوز ب3-0، هذه حاجه مليحه. وين اللاعبين اليوم كانوا يعني في المستوى، نظن باللي فيزيكمون تكنيكمون تاكتيكمون سيطرنا يعني على المقابله. يعني فاش الانسان يفرح زيد بزياده ما انكيسيناش، ما تلقينا حتى هدف، سجلنا ثلاثه، هذه تبشر بالخير ان شاء الله. نجمنا كيفاش نحضروا المقابله هذه تاع اتحاد الحراشاديه، وين سهلت لنا المقابله. يعني الشوط الاول كملنا 2-0، والشوط الثاني جوست كي دخلنا الشوط الثاني نجمنا نسجلوا الهدف الثالث، وين من بعد ولات لنا مقابله ما نقولوش سهله. مالغي الحراش خداو الكره بزاف، اوتوماتيكمون كانوا منهزمين، سي تو طافي نورمال تكون عندهم لا بال بزاف، وين حنا ان شاء الله نعاودوا نسقموا الاداء تاعنا ونزيدوا اون فوا ترافاي اونكور، فو بونسي البروشان ماتش في الصوره ان شاء الله. Notre première victoire en 2016. Voilà, on avait commencé par 3 nuls cette phase retour. C'est notre première victoire par un score de 3-0 contre une très belle équipe de l'Harrach. Donc on est très content aujourd'hui voilà, du travail du groupe, de la semaine. On a su rester solidaire, faire le dos rond aujourd'hui et alhamdoulilah, ça a apporté ses fruits. Alhamdoulilah, victoire méritée. Inch'Allah, je vais nous laisser pour continuer le parcours. Je vais vous aider à l'aider le public. Je vais vous aider à l'aider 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 بالوجه الحقيقي ان شاء الله في اللي دارني ما شاء الله الجاي. وحنا عندنا ان جروب سوليد ان شاء الله ريست توجور افيك سي جروب ان شاء الله. ان شاء الله اون فير الماكسيموم ان شاء الله باش نيفيتيو كوم هادو لي ديفيت ان شاء الله.